سلام البنات، اليوم جيتكم فيديو جديد. الحانوت تاع كوزميتيك، مكياج، بارفان، ريحه، ديودورون، عنده كلش. يعني نولي نصور لكم باذن الله لي بري وكلش. مرحبا بكم البنات، نرحب بكم فيديو جديد. نبدا لكم. اول حاجه هي هذه نوت كولون فا، هذه هي لو بري. دوك نسقسيه لو بري، مازال ما نسقسيوش لو بري. كاين هذا دو كولون تانيت 38000. كاين تانيك هذا صابون ليكيد بور فيزاج اكسترا دو. وكاين تاني باش نوريلكم، يعني نوريلكم كل حاجه وحدها يعني بالعقل اخواتي. كاين هذا مع الفيل شامبوان هذا تاع الخيار وفيه بزاف ليغو فراز. هذا اش كاين تاني؟ كاين اوسي شامبوان هذا باللوز، هذا تاع العسل الميال. شنو تاني؟ يعني نوع لكم باش نوريكم كلش، مطولش عليكم. هذه 25000، هذا الشامبوان 25000. شنو تاني؟ هذا مايبيلين نيويورك. هذا كاين هذا الفوندو تاع 30000. هذه بيبي كريم بارفيت، هاهي هذه 30000 دير. وكاين تاني هذه بو بارفيت كريم بيبي 5 en 1، هذه 40000 دير. اوسي يعني راكم تشوفوا هذا مكياج روج على هدى بيوتي. هاوليك كاين بزاف لي موديل. هاوليك روج على لي غيسيل تانيك. غيسيل هذا 20000 وهذا 30000 غوز. هذا ماشي محطوط لو بري، ما باليش. هذا 20000. ماسكارا هذايا. وهذا لونتيسان اللي قلت لكم عليه، قلت لكم نستعملوا بزاف 20000، يعني بزاف رخيص ما شاء الله. واش كاين تانيك؟ شوفوا هادوما، هذه 48000. نوريكم تاني هذه 70000 70000. هي لوغ باري. هذا جليس شامبوان هذا تانيك. اوسي واش كاين تاني البنات؟ هذا لي زابري شامبوان، ها هو هذايا تعرفوه كامل. هذا تانيك. كاين لي لانجات، نوريلكم لي لانجات. هذه 10000. هذه شوف هذه اسمها لانجات بيبي تانيك بعيش شحال بخي. هذه 10000. هذه 10000 تاني توصي. هذه 15000. وكاين تانيك صغار، هانديك صغار هادوما، هادو صغار. كاين هذه تاني، هذه 10000 تاني بزاف رخاص. دوك نجي من تما. هنا 30000، هذه 30000. نوريكم ان بو دو تو، مقدرش نوريكم كلش باسكو الله يبارك ما شاء الله عنده بزاف عفايس. هادوما لي كريم هادوما. كاين نيفيا، هذه نيفيا 72000. دوف كانيك هاهي. نزيد نوريكم هذا صابون ليكيد. هاهيك نزيد نوريكم تاني. قولي انتي لي بري. هذا بابي مشوار، هذا بارفان بور اوم. هادوما البنات. هذا لي بري، لو بري تاع هذا ديودورون هذه 20000. هادوما باش ما فاتت هادوما. لا باش نحكم لي بري. هذه 37000 ليكسونا. هذه هذه ليكسونا 37000 قلت لكم البري تاعها. هاي كاين بزاف لي موديل فيها. وهادوما 30000. افونيو هذه 18000. هادوما كيما هذه ايفيدونس قلت لكم عليها عندي تانيك شابه. شحال ديرها لي خويا ايفيدونس الغاز؟
هادي 45000. هادو دونتيفريس هادوما. شحال نديرو هاد لي دونتيفريس هادوما لي بري؟ كاين هادي كولغات 38000. نوتانيت هنا تانيت. كاين هذا 35000. هادي نيفيا صافي قلت لكم عليها. هادي نورمالمون 35000 صغيره. 32000. هاي 32000. والكبيره الكبيره 45000. هاي كاين بيضه وكاين في البلو. هادوما باينين. هادو اللي نحط بهم ماكياج تاع دي ماكيون. هادو لي كريم ديبيلاتوار هامليك كامل لي موديل. شنو تاني البنات؟ هادو باينين باش نصورهم. شنو تاني هادوما اللي تعرف تستعملهم. انا جوست ما نعرفش نستعملهم. هادوما لي سبيسياليتي في الاستعمال ديالهم في الوتيليزاسيون. كاين هاد لي بوشيت تاني تاع الماكياج بزاف شابين عجبوني يهبلوا. هامليك بزاف شابين يعني ما شاء الله يهبلوا. شنو تاني؟ هادو لي كوش بور بيبي. كاين تاني لي بارفان بور اوم هامليك. كاين هادوك اللي جو الاخر. كاين هادي بور اوم هادوما لي ديودورون هادوما بلوتو. كاين تاني كاين هاد لي بانسو 100000 شابين تاني بزاف شابين عجبوني. كاين هاد لي بروس تاع الشعر هادوما. هادو مرايات المهم البنات هذا هو الفيديو تاع اليوم. ان شاء الله يكون عجبكم. نتمنى يكون عجبكم باذن الله. وراح نزيد نحط لكم فيديوهات جديده باذن الله. ما تنساوش برك تشتركوا في القناه وتفعلوا زر الجرس باذن الله. راح ندير لكم جديد. ما تنساوش برك لي جيم ولي زابوني. ميرسي بوكو.